سير. دير الفران يا يوسف. حيدتي الفران، حيدتي الفران ياك صافي. طلق هذاك يا نطلقو خليه بالضو. ايوا الضو. يونس دوز لهاد الشي، دوز. الباب sectionnelle. النيفلور ما غاديش يطلع بار سيكوريتي باش ما يطلعش sectionnelle حتى يوصل لفان الكورس ديال الفوق، يطلع الباب كومبليتمون حتى الفوق. خاطر النص ما غاديش يطلع. كاع كومبليتمون. بار سيكوريتي ما غاديش يخدم بحال الباب الاخر، تيطلع السيكسيونيل حتى الكورس ديال الفوق ديال لوفيرتور. دابا غادي نسيو النيفلور. يونس ضبط هذا الباب.
هذا بوطون دو سيكوريتي ديال النيفلور، بحال قلتي بوطون دو ستوب، بوطون ديرجونس. هذا الى دار الزيرو البوطون ديال لا كوموند ديال النيفلور ما كتخدمش مازال، واخا يكون الباب طالع حتى الفوق البوطون ديال النيفلور ما غاديش يخدم. تيرجع لهكا عاد ديك الساعه النيفلور تيطلونسا. دونك ديما من الاحسن بقى هكا. عاد بنادم ملي بغى يخدم النيفلور يدورو، يعني ماشي اي واحد غيجي يورك على هذا البوطون يصدق النيفلور طالع. تا يجي اللي عارف المانيبيولاسيون ديال النيفلور غادي يجي يدور البوطون ويورك على لا كوموند.